مثلا ما بيني انا وما بين مجموعه ديال الشباب داخل حزب العداله والتنميه، وخير دليل هو الاستقالات اللي جات مؤخرا. هي نتيجه كتقول لا وحكا حنا الميزانيه مبلوكا لنا، العمل مبلوكا لنا، هذه راه الميزانيه ما مبلوكياش اصلا. المداخل مدينه سلا ضعيفه بزاف، يعني كانت غتكون واحد الكارثه اجتماعيه وحده اخرى عندنا نفسنا. لكن الحمد لله وكما تنقولوا التدخل ديال عامل صاحب الجلاله اللي تيحرص على التدبير العقلاني للمجموعه الميزانيه ديال مدينه سلا، استطاعت مدينه سلا انه نوعا ما تجاوز الازمه. كون ما كانش كورونا راه مدينه سلا في اواخر 2019 ما غتلقاش باش تخلص الموظفين ديالها. مجموعة المدن كاين العمداء تيديروا اخطاء، تيديروا ايجابيات، عندهم سلبيات، ولكن سلا واش عندها عمده؟ 5 سنين اللي حزب العداله والتنميه خدا فيها التسيير في مدينه سلا ما وصلناش فيها شي نتيجه. السلام عليكم، معكم محمد العوج، مستشار مجلس مقاطعه العيده وعضو سابق في حزب العداله والتنميه، متزوج واب لطفل الاسم ديالو راي. الانخراط ديالي في العداله والتنميه كان قبل الانتخابات ديال 2011، بدايه في الربيع العربي، وفي هذيك الموجه ديال الربيع العربي مع مجموعه من الشباب اللي كنا تنتظروا واحد المجموعه من التغيير، يكون واحد المجموعه من الحويجات والانتظارات اللي كان تيتسناها الشعب المغربي وخاصه الشباب. شفنا في واحد الفتره من الفترات وعلى حسب الخطاب اللي كان ديك الساعه تيروجوا حزب العداله والتنميه ان هذا الحزب هو اللي غيحقق هذا الطموح ويحقق هذا الشيء اللي باغي المواطنين. هاد الفتره ديالي في حزب العداله والتنميه دامت تقريبا من 2011 الى حدود 2020. تعرفوا جميع الناس وكما تعرفوا جميع المواطنين ديال مدينه سلا ان حزب العداله والتنميه ما قدمش شي جديد لمدينه سلا خاصه، وكذلك حتى على المستوى الوطني راه ما قدمش شي جديد. نتسميها 10 سنوات عجاف، 10 سنوات عجاف من التسيير ديال الحكومه، بالاضافه لان 5 سنين اللي حزب العداله والتنميه خدا فيها التسيير في مدينه سلا ما وصلناش فيها شي نتيجه. هادو كانوا من بين الاسباب اللي كما تيقولوا شعلات الخلاف ما بين، ماشي بيني انا مثلا، ما بيني انا وما بين مجموعه ديال الشباب داخل حزب العداله والتنميه، وخير دليل هو الاستقالات اللي جات مؤخرا. هي نتيجه ديال هذا الصراع اللي كان هو صراع داخلي ما بين مجموعه من الشباب ومجموعه من القيادات اللي دائما تتحاول انها تهم الشباب وما تتخش بالراي ديالهم، مع العلم ان الشباب اللي عندنا في الحزب ولا الشباب ديال مدينه سلا عندهم واحد مجموعه الطموحات، انتظارات. الحزب كان من المنتظر انه يكون تيلبي هاد الطموحات وتيدي يحط واحد الخطط باش ينزل هاد الطموحات الشباب على ارض الواقع، الا انه فضل انه يمشي في اتجاه اخر وانه يخيب امل الشباب ويخيب امل سكان مدينه سلا. مجموعه المدن كاين العمداء تيديروا اخطاء، تيديروا ايجابيات، عندهم سلبيات، ولكن سلا واش عندها عمده؟ هاد المشاكل اللي هي تنسميها المشاكل اللي جوهريه تتعيشها مدينه سلا، واش تشوف انه كاين شي واحد العمده اللي تيدير يد الله كما تيقولوا، تيدير المجهود وتيغلط فيه؟ واش كاين فعلا عمده؟ مجموعه الملفات ما تنلاحظوا عندك على اقرب ملف اللي كاين هو سوق الصالحين. سوق الصالحين شنو درت في جامعه سلا؟ شنو فين واش وفات بالوعود والاتفاقيات اللي وقعتها امام صاحب الجلاله جامعه سلا العمده؟ واش وفات دوك العهود؟ نجيو عاوتاني القضيه ديال النقل الحضري عالجوه بواحد الطريقه اللي تيحاولوا دابا يسوقوها، ولكن واش شنو المشاكل اللي جات من هذا النقل الحضري؟ كاين واحد المجموعه العمال ما سواوش الوضعيه ديالهم، راه وصل هذيك التشردات. وهنا فين الدور ديال العمده؟ نجيو عاوتاني في التدبير ديال الصيانه ديال المجموعه من المرافق العموميه في تدبير المداخل. وعلى بالنسبه لتدبير المداخل فحنا تنشوفوا ان مدينه سلا ما قدراتش تضبط المداخل ديالها، والدليل على ان الميزانيه لولا تدخل العامل صاحب الجلاله بمدينه سلا ولولا انا تنقول كورونا جات، ولكن كورونا جات كما تيقولوا جات بشكل ايجابي على مدينه سلا. راه كون ما كانش كورونا راه مدينه سلا في اواخر 2019 ما غتلقاش باش غتخلص الموظفين ديالها، يعني كانت غتكون واحد الكارثه اجتماعيه وحده اخرى عندنا نفسها. لكن الحمد لله وكما تنقولوا التدخل ديال عامل صاحب الجلاله اللي تيحرص على التدبير العقلاني للمجموعه الميزانيه ديال مدينه سلا،
استطاعت مدينه سلا انه نوعا ما تجاوز الازمه، بالرغم من ان حزب العداله والتنميه ولا جامعه اللي هما تيدبروا جامعه سلا، بالرغم انهم حاليا تيتشكلوا تقول لا وحكا حنا الميزانيه مبلوكا لنا العامان مبلوكا لنا هذه، راه الميزانيه ما مبلوكياش اصلا. مداخل مدينه سلا ضعيفه بزاف، والدليل على ان ما قدرش تدبر ديك المداخل باش تخلق واحد التنميه محليه. بما ان المداخل ضعيفه، راه بطبيعه الحال انت غتوقف عندك، وانت عندك واحد المجموعه من الاتفاقيات ملزم بها، عندك واحد المجموعه ديال الاتفاقيات ملزم انك تاديها، وعندك واحد النفقات قرار ملزم تاديها. اذا بطبيعه الحال ان السلطات الوصايه والسلطه الاداريه اللي تتجسد في سيد العمل راه ما يخليش المدينه تعرق، تيعطيك فين تصرف في المسائل اللي اوبليغاتوار، يعني المسائل اللي ضروريه باش تحرك عجله مدينه سلا. قوه حزب العداله والتنميه تتجسد في واحد المجموعه ديال الكائنات فيسبوكيه، واحد المجموعه ديال الشباب، واحد كما تسميوهم راه كما تنسميوه حنا دائما واحد الذباب الالكتروني اللي شنو تيدير في الوقيته اللي خصو اي حاجه فيها حس العداله والتنميه يدير لها واحد النوع ديال البهرجه اعلاميه، واحد كما تسميوه تضخيم اعلامي، اللي هذا التضخيم الاعلامي بطبيعه الحال ما تينعكسش على الواقع، ما تينعكسش على ارض الواقع، ما تينعكسش على المواطن. في نفس الوقت هما تيحاولوا يهجموا على اي شخص تيحاول يبين الديفوات ديالهم، تيحاول يبين الاخطاء ديالهم. على سبيل المثال عندك مثلا سوق الصالحين هو مشروع ملكي تنجيو في الاخر تلقاو ان القيادات ديال حزب العداله والتنميه والجيش الالكتروني ديالو تيحاولوا ينسبوا لحزب العداله والتنميه، تيحاولوا ينسبوا للعمده. تنجيو عاوتاني القضيه ديال مارينا سالا، راه لاحظنا في مجموعه ديال الصور تيقول لك مارينا سالا راه في عهد العداله والتنميه. تنجيو الترامواي في عهد العداله والتنميه، تنجيو المجموعه ديال المستشفى مولاي عبد الله، المستشفى مولاي عبد الله بلي تصايبت راه في عهد العداله والتنميه. لا يكفي انك تكون انت، انا تنقولها بحال راه درتها في واحد التدوينه، لا يكفي انك تكون مسؤول على المدينه ولا عمده ديال المدينه وفي نفس الوقت تقول راه اي حاجه دارت في المدينه راه انا اللي درتها. كل المواطنين راه عارفين. اجي نسولو شنو درتي مثلا في البنيه التحتيه، شنو درتي في شارع بن الهيثم اللي كله حفاري، شنو درتي مثلا في حمايه كورنيش مدينه سلا اللي كل عام تطرا فيه كارثه والماء تيهجم على الناس وتيخرج لهم في السيدي موسى، شنو درتي فيه؟ مجموعه الحوايج ما قدمتيش فيهم شي جديد. والخلاف ما بينه وبين الحزب وما بين القياده ديال الحزب خاصه منهم الناس اللي تيسيروا الشأن المحلي بدا تقريبا في اواخر 2017 في مجموعه من المحطات وفي مجموعه من اللقاءات اللي كانت عندنا ومجموعه من الجموع العامه. كان الراي ديالي ان الاخوان فشلوا في تدبير مدينه سلا، فشلوا في تدبير مجموعه المقاطعات، والاخوان كان عندهم راي اخر. كان دايما تلقى داك الميساج اللي تيوصلك وانت حيد نظر الكحل وانت دابا ندير هذيك النظارات السوداء، حاول تكون الفكره ديالك تفاؤليه، حاول تكون ايجابي وانت دايما نظره سلبيه. راه النظره السلبيه ماشي تجي من العدم، نظره سلبيه تجي من واحد الانسان اللي هو عايش في المحيط ديالو، عايش مع الناس ديالو، عايش مع السكان الحي ديالو، هو كردة فعل ديال دوك السكان تيحاول يعطيها القياده ديال الحزب. تما بدا الخلاف، ما يعني حتى الانتظارات ديالك ولا المقترحات ديالك ما تتخدمش بها. على سبيل المثال في اواخر 2018 كان رئيس المجلس بغى يدير واحد شي جريدات وسط الشارع بن الهيثم، راه الناس ديال الاسلاء العياده كاملين عارفينه. نعطيته الراي ديالي، قلت له ودي هذوك الممر ديال الراجلين اللي كان ما بين الشارع والشارع في شارع بن الهيثم راه صعيب دير فيه داكشي، راه اولا غتعرقل السير ديال الناس، ثانيا راه ماشي شي نظره جماليه. قالك لا ودي هذاك خصنا نديرو حنا تنعرفوا شنو نديرو. قلت له ودي الناس ما يعجبوش داكشي، لا واش بغيتي الراي ديال الناس راه ما يعجبوش داكشي. وفعلا دار داكشي وناضت عليه واحد الضجه كبيره. راه الا جيتي تسول الناس راه ناضت عليه ضجه كبيره. يعني الراي اللي عطيته لي انا الراي ديال الناس ديال الشارع، وفي الاخر النتيجه فين كانت. مؤخرا في الدوره الاخيره كانت عندنا واحد اللجنه ديال الماليه، كانت واحد المونطو غنديروا ليه تحويل تقريبا شي 320 مليون سنتيم، بغاو يديروا ليه التحويل يصيفطوا لصفقه الاطار ديال المساحات الخضراء. قلت لهم اخي حنا في فتره ديال كورونا حاليا، حنا كاداره كنهضرش كمستشار، يعني من حقي انني ندافع على الناس الاداره ديال المقاطعه. راه مستشار تمثل الساكنه، تمثل الفاعلين الجمعويين، تمثل حتى الناس ديال الموظفين الاداره، راهم مواطنين، يعني من حقهم عليا انني ندافع عليهم. قلت له ودي حنا خصنا معقمات، وعاد فوق المعقمات خصنا الادوات المكتبيه، الستيلوات، الوراق والمسائل باش يسيروا واحد المجموعه من الاليات اللي تيسيروا بها العمل اليومي ديال الناس ديال الاداره. ما كايناش. الا لاحظتي دابا درتي واحد الزياره للمقر مقاطعه العياده تلقى لي زامبريمونت خاسرين، الفوتو سميتو البيسيات تيخدموا غير كما تيقولوا بالدفيع، ما كاينش شي بيسيات اللي يعني تيخدموا نيشان.
كاين مجموعه قلنا ودي خلينا هذيك الميزانيه نديرو منها شي شويه، نعطيو لهذيك الصفقه الاطار، والباقي قال لك لا انا هذيك 320 خصنا كامله نحطو نكملوا بهذيك الصفقه الاطار ومولاها غيرفع عندنا دعوه. وهذا قلت له ودي في زمن كورونا وراه معروف ان بونوك تيتسالوا الناس فلوس وتيتسالوا شركات فلوس، واجلوا له اعاده جدوله ديك الديون حيت كاين الازمه. اذا حنا هذيك 320 اللي عندنا خصنا نستثمروها في شي حويجات اللي نخرجوا بها حتى حنا من الازمه. ما يمكنش نخلي المقاطعه بالمعقمات بلا ادوات مكتبيه ونمشي نحطها في، ولكن في الاخير اختار انه يحطها في ذاك الجانب. من تما بدا الصراع. ولا جيت في الدوره ولا لا رجعت الفيديوهات اللي عندي في الدوره راني اشرت ليها ودون وهضرت على هذا المشكل هذا وعطيت الملاحظه ديالي. من تما بدا الصراع. فاش جاء ان الاخوان في الكتابه المحليه ارتأوا انهم يديروا لي يصيفطوا ويديروا قرار احترازي للتجميد ديال العضويه. علاش؟ بسبب انني خرجت على منهج الحزب في تدبير الشأن المحلي. الاحزاب جميعا فيما كانت وكيف ما بغات تكون الالوان ديالها خصها تكون تخدم الشعب وتخدم المواطن. اي حزب انا ما تنهضرش على العداله الحكوميه، اي حزب ما غيخدمش مصالح المواطنين ما غيكونش يقدر يحقق الانتظارات ديال المواطنين، راه غيبقى مجموعه الفاعلين وانا من اولهم غنكونوا ليه بالمثل كما تيقولوا. نوقفوا لاي شخص تيحاول يشد الطموحات ديال المواطنين وتيحاولها باش يحقق بها الذات ديالو. الطموحات ديال الرساله اللي يمكن لي نوجهها للمواطنين ديال مدينه سلا وعموم المغاربه كاملين انهم ما يضيعوش عندنا فرصه واحده اخرى. ضيعنا واحد 10 سنين ديال تسميهم انا 10 سنوات عجاف. 10 سنوات عجاف وقف فيهم قطار التنميه ديال البلاد كامله، وقف فيهم قطار تنميه مدينه سلا. يعني المواطنين ما خصهمش يعطيو فرصه، باش ما يعطيوش فرصه انهم يمشيو يتسجلوا في اللوائح الانتخابيه ويمشيو يصوتوا على اي شخص شافوا انه غيمثلهم وغيحقق لهم الطموح ديالهم يصوتوا عليه. يعني الناس لما مشيتوش تسجلتوا وما مشيتوش تصوتوا، حزب العداله والتنميه عنده واحد القاعده معروفه، عنده عقائد مكونه من الناس ديال حركه التوحيد والاصلاح، من الاعضاء ديالو معروفين مضبوطين بالاسماء بالارقام ديالهم كلشي مضبوطين. عن هو من دابا الا كان العزوف من دابا راه ضامن انه غيطلعوا الناس ديالو، ضامن او غيرجع للتسيير. حنا باش اننا نحاربوا ولا اننا باش نقاوموا هاد الانتكاسات الجايه خصنا نمشيو نتسجلوا بكثافه نمشيو نصوتوا على اي شخص شفنا انه يمكن ليه يوقف معنا ويمكن ليه يحقق لنا التنميه. راه الا ما مشيناش تسجلنا راه يعني بحال غنعاودوا واحد 5 سنين اخرى وغتزادنا 15 عام، 15 عام راه صعيبه اننا نعوضوها. راه هما تيلعبوا على لاحظتوا القيادات ديال حزب العداله والتنميه والاعضاء ديالو والنشطاء الفيسبوكيين ديالو تيحاولوا انهم يلعبوا على ديك انهم يفقدوا الثقه المواطن في المؤسسات، يفقدوا الثقه المواطن في المؤسسات ديال الدوله، في المؤسسات ديال البرلمان، في المؤسسات ديال التشريعيه اللي عندنا من غير البرلمان، المجلس المستشاري والمجلس البرلماني. تيحاولوا يخلقوا داك النوع من القاطعه ولا النوع من الفرقه ما بين المواطن وما بين المؤسسات اللي هي تتمثل المواطن. علاش؟ حيت هما عارفين ان عندهم واحد كما تيسموا واحد الجيش من المناضلين، واحد الجيش من هذوك الناس مساكن اللي باقيين دايرين لهم غسيل الدماغ عندهم، يعني غيمشيو يصوتوا عليهم وغيطلعوهم. يعني هما الا مشاو تسجلوا الناس بزاف والناس صوتوا، يعني راه هذيك الساعه تعكس الاراده الحقيقيه ديال المواطن. الاراده الحقيقيه ديال المواطن راه ماشي التنميه، يمثل الاراده الحقيقيه ديال الشعب المغربي. الشعب المغربي اللي مشى صوت في 2011 واللي مشى صوت في 2016 ماشي هو الشعب المغربي كامل. اذا اليوم خصنا نسجلوا كاملين وخصنا نصوتوا كاملين باش نوريو لحزب العداله والتنميه الاراده الحقيقيه ديال الشعب المغربي، ونقول ليه كفى وبارك علينا اننا ضيعنا 10 سنين من حياتنا وما مستعدينش نزيدوا نضيعوا حتى نهار واحد اخر معكم. الختام تنشكر الطاقم ديال المراسلين 24 اللي تبارك الله عليهم كانوا دائما بصراحه مواكبين المشاكل ديال مدينه سلا ومواكبين المشاكل الاجتماعيه ولا المشاكل الاقتصاديه ولا حتى التطور السياسي ديال مدينه سلا. تبارك الله عليهم. وهذا المنبر هذا راه تتنبأ عليه ان شاء الله في المستقبل انه يكون عنده واحد نقطه فاصله في الاعلام على المستوى مدينه سلا وكذلك على المستوى الوطني، حيت الاعلام اللي تبارك الله عنده هذا انا تسميه هذا المراسل 24 تنسميه اعلام مواطن. يعني شنو تيدير؟ تيحاول يعكس الهموم ديال المواطنين، وتنشكرهم على تلبيتهم للدعوه وتنشكرهم على الاستضافه ليا وتنتمنى لهم مستقبل مشرق ان شاء الله.